بسم الله الرحمن الرحيم. الله يا رحمن يا رحيم يا ملك عطاؤه فخيم قدوس قدس بالصفاء روحي وافتح علينا أكبر الفتوح. سلام يا مؤمن آمن روعتي مهيمن عزيز ارفع رتبتي. جبار يا متكبر يا خالق يا بارئ إني بفضلك واثق. مصور غفار يا قهار وهاب غيثك دائما مدرار. رزاق يا فتاح يا عليم إفضاله وخيره عميم. يا قابض يا باسط هبنا المنى يا خافض يا رافع كن عوننا. معز يا مذل هبني عزا سميع يا بصير كلي حرزا. يا حكم يا عدل عامل بالكرم. لطيف يا خبير وادفع النقم. حليم يا عظيم يا غفور شكور يا علي يا كبير. حفيظ يا مقيت يا حسيب جليل يا كريم يا رقيب. مجيب يا واسع وسع مشهدي حكيم يا ودود صف مورودي. مجيد يا باعث ابعث همتي. شهيد يا حق وحقق وجهتي. وكيل يا قوي قوي اليقين. متين يا ولي كن لنا معين. حميد يا محصي فأصلح الأمور. مبدئ يا معيد واشرح صدور. محيي مميت ربنا أصلح القلوب. يا حي يا قيوم واكشف الكروب. يا واجد يا ماجد هبنا الأمل. يا واحد يا أحد عز وجل. يا فرد يا صمد أصلح شؤون. يا قادر مقتدر جل الحزون. مقدم مؤخر كن عوننا. أول يا آخر واكشف ضرنا. يا ظاهر يا باطن أصلح ما ظهر وباطنا. يا وال يا متعال بر. تواب تب واكفِ العدا يا منتقم. عفو يا رؤوف سامح من ندم. يا مالك الملك أعطني مرامي. فأنت ذو الجلال والإكرام. مقسط يا جامع اجمعني الخيور. غني يا مغني وضاعف الأجور. يا مانع يا ضار اكفنا الضرر. يا نافع انفعنا فأنت
والمدخر. يا نور نور واهدنا، يا هادي بديع أصلح باطني والبادي. يا باقي يا وارث يا رشيد صبور، هبنا فوق ما نريد من كل خير هاهنا والآخرة، وزد وضاعف الهبات الوافرة. أخص به الإمام القطب حقا، وجيه الدين تاج العارفين. رقى في رتبة التمكين مرقى، وقد جمع الشريعة واليقين. وذكر العيد روس القطب أجلى عن القلب الصدى للصادقين. عفيف الدين محيي الدين حقا، له تحكيمنا وبه اقتدينا. ولا تنسى كمال الدين سعدا عظيم الحال تاج العابدين. وناظما أبا بكر إماما هباه إلهه جاها مكينا. بهم ندعو إلى المولى تعالى بغفران يعم الحاضرين، ولطف شامل ودوام ستر وغفران لكل المذنبين. ونختمها بتحصين عظيم بحول الله لا يقدر علينا. وستر الله مسؤول علينا، وعين الله ناظرة إلينا. ونختم بالصلاة على محمد إمام الكل خير الشافعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري، وأجمعني به في كل أطواري، وعلى آله وصحبه يا نور. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله مثل ذلك في كل لحظة أبدا عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك.